السلام عليكم. صباح الخير الا كان عندكم الصباح، مساء الخير الا كانت عندكم العشيه. آه كتعرفوا هذا اشنا هو؟ اكيد العالم كله كيعرف اشنا هو هذا. هذا هو اللفت. اللفت وما ادراك ما اللفت. اللفت عنده بزاف ديال الاستعمالات غادي نذكرها لكم، ولكن غير لان المشكل ديال التصوير عندي شويه فيه صعوبه. غادي نوريكم اشنو جبت لكم اليوم، ومن بعد يعني نوريكم الطريقة، ومن بعد غادي عاد نسترسل في ذكر المنافع والفوائد الجميلة الرائعة ديال اللفت. هذه انا غسلتهم قديتهم نشفتهم. هذه خليتها بالوريقات ديالها، لان هاد الوريقات حتى هما غادي نتكلموا عليهم وغادي نهضروا عليهم وعلى الفوائد ديالهم. اما هذه فهي اللي غادي نقوم نخدم معكم فيها. اشنو جايه نقول لكم اليوم؟ كنعتذر الموس فازك غيبقى يزلق ليا من يديا. هذه الزهره ديالي كنت هضرت لكم عليها شي مره. بالنسبه ما عرفتش علاش وفاش واش من فيديو، المهم كنت هضرت عليها وقلت لكم انا غادي نستعملها ملي كنت نشقى. هذه تنديرها منها تدفي لي الظهر ديالي من هنا كتدفي لي الظهر، ومن هنا انه ولا كنت لابسه شي حاجه ما كنوسخش حويجاتي، ومنها انيقه في اللبسه. بون نقول لكم انا لا جيت اللفت. الحاجه الوحيده اللي بغيت نقول لكم دابا عليها وغنبدا بها هو ان اللفت، بما اننا دخلنا لفصل الشتاء وتكتر الزكام وتكتر الكحه في الناس، هذه كنهضروا على من قبل ماشي دابا. اما دابا راه الكوفيد والى اخره، هذه حاجه اخرى. مي الناس اللي غادي يكون عندهم الوليدات الصغار، حتى الناس الكبار، سيداتي قومي بهذا العمل في بيتك. سمحوا لي هذيك اللي كنقور بها ما لقيتهاش، ولكن غادي نستعمل معاكم السكين. غادي نشدو اللفت هكا ونقورو، يعني نفرغوا هاد اللفته من الوسط ديالها. نحاولوا ما امكن ما تهرسش لينا بتقنيات سيدة البيت ولمسة الأنثى. حاولي ما امكن. غير انا راني غادي نزرب، ولكن رغم ذلك ما غاديش نهرسها. انا بغيت غير نوريكم كيفيه الاستعمال. كنشدو هذه كنقوروها او كنفرغوها من الوسط ديالها. هذه بالنسبه لاي سيده لازم ما تستغناش عندها الاولاد الصغار، عندها الزوج ديالها كيخرج للخدمه، عندها هي شخصيا كتخرج للشغل. لان هذه فيها فوائد كبيره او ميم طون هذه علاش انا غنقول علاش درتها لكم. ضربت يديا و نو نو نو. ماشي اشكال نكمل معاكم. هذه كنشدو هاد اللفته ملي كنقوروها مزيان حتى كتولي هكذا. هي نورمالمون خصها تزيد كثر تقور، تيبقى فيها غير شويه. وكنشدو اشنو كنديرو؟ كنعمروها بالسنيده، سكر كنعمروها هكذا بالسكر حتى كتملى مزيان. كنعتذر انا ما جبتش شي حاجه فاش غادي نحطها، ولكن لحظه عندي حدايا واحد الكاس هنا. هذه يلا شربت فيه القهوه، ولكن ماشي اشكال. هذه هي عمرات بالسكر حتى الفوق. غادي نديروها في شي حاجه بلاتي نقطعوا هذا باش تلقى علاش توقف هاد خلاص. مشكل هاد اللفت جبتو انا ناشف. اللفت اللي تيكون طاح منه شويه السكر خصها تعمر. اوكي، ونديروها هنا ونغطيو عليها. نورمالمون خص نغطيو عليها باي حاجه اللي غادي تزمتها. بابي الومنيوم، مابقاش عندي بابي الومنيوم،
ماشي اشكال نغطيو عليها بشي حاجه اللي غادي تسدها، ما تخليش الريح يدخل ليها، نزيتو لي عليها هكا مزيان ونخليوها تبات ليله كامله. ضربت صبعي، سمحوا لي، انا شويه خوافه. آه تبات ليله كامله، وفي الصباح غادي تصبح هاد هاد السكر، هاد السكر دايب، دايب يعني يصبح سائل، بحال السيرو. سيرو يعني سيرو معناها اخواننا اللي مش مغاربه، زي القطر، زي القطر بيكون القطر، القطر اللي بتعملوا في الحلويات وكده. فناخدو ونعمله في قنينة زجاجية صغيرة، ونحطه في الثلاجة. هذا يستعمل 24 ساعة، العملية دي تستعمل لمدة 24 ساعة. كل وقت تدي للأولاد للزوج تاخدي منه ملعقة، بس يعني كل صبح وبالليل. فقط الناس اللي عندهم كحة، عندهم سعال، لازم ياخدوه 3 إلى 4 مرات في اليوم، ملعقة صغيرة 3 إلى 4 مرات في اليوم. هذه حاجة أحسن من الأدوية ب1000 مليون مرة. جربوها وردوا عليا، ردوا عليا الخبر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. وغادي نمروا دابا الاشياء، الفوائد ديال اللفت. نعطيكم فوائد اللفت. هو اللفت من الخضر اللي فيها بزاف ديال الفوائد، و كما كيقولوا واحد المثل عندنا مغربي، قزارو معشي باللفت. ولكن الا جينا نفكروا في اللفت، اللفت عنده بزاف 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 ديال الفوائد. انا غادي نذكر لكم بعض الفوائد وبعض الطبخات. اللفت يمكن لنا نرقدوه، نديروه نطيبوه في الكسكس المغربي، كيطيب مع المرق واللحم، لحم الضاني اي لحم الكبش، كيجي رائع. نقدروا نديروه في السلطه مع الجزر، كيجي غزال. واللفت كيتطلق عليه اسم الشلغم او السلجم. وما فيه من الفوائد الكبرى: يؤكل السلغم في العراق مسلوقا، ويباع على العربات من قبل الباعة المتجولين شتاء. يدر البول، يفتت الحصى، يمنع انحباس الماء بالجسم والتنفخ أي الاستسقاء. منشط للكبد، يعالج اليرقان ويمنع أمراض حصى المرارة، يعالج أمراض الفقرات والحوض، يعالج ضعف البصر لما فيه من فيتامين A ومشتقاته، يقشع مقشع، يعالج أمراض الرئة خاصة برونشيت يعني السعال، واللي هو كنهضروا عليه، واللي هو انا درت عليه دابا الفيديو الفيديو ديالي. كينفع من ألم النقرس، كينشط الدورة الدموية بالكلى، مما يساعد على التخلص من اليوريك أسيد. طهي الشلغم يعني اللفت قليلا من أجل سهولة الهضم وتجنب الإصابة بالنفخ الناجمة عن تناوله نيئا، لأن فيه لي غاز. يمكن الاستفادة من أوراق الشلغم في الحساء أو الصلصات للاستفادة من محتواه من اليود والوقاية من الإصابة باضطرابات الغدة الدرقية. تناول اللفت أو الشلغم يقي من الإصابة بالزكام، ولهذا ينصح به في الفترات الانتقالية بين الفصول، وخصوصا في فصل الشتاء حيث كتكثر الإصابة بأمراض البرد. كينقي الدم ويساعد في إنتاج مكونات الدم الأساسية، مرطب ومنشط للجسم وملين
للأمعاء، إذ يعتبر مفيدا لمن يعاني من الإمساك، مهدئ للسعال، ويفيد مرضى الربو والنزلات الصدرية، مفتت للحصى البولية، حيث يشرب منقوعه في الماء أو الحليب لمعالجة أمراض الصدر وضيق التنفس وغيرها. الشلغم أو اللفت، وهو غني بالكالسيوم والفوسفور والبوتاسيوم والمغنيز والكبريت واليود والحديد والنحاس، وكيتنصح بالتناول ديالو للأشخاص البدينون والأشخاص يعني الناس الغليظين الدبدوبين. خصهم يديروه، ياخدوه كوجبة رئيسية. وكذلك للأمراض المعرضون للأشخاص المعرضون للأمراض الجلدية بسبب غناه بالكبريت. كيحتوي اللفت على مجموعة كبيرة من مضادات الأكسدة، بما في ذلك فيتامين سي وفيتامين A وفيتامين E، المنغنيز وبيتا كاروتين، كما يحتوي على أهم مضادات الالتهابات وهو فيتامين K وأحماض أوميغا 3. أوميغا 3. فيتامين ك يعتبر منظم قوي للالتهابات في الجسم، أما أحماض أوميغا 3 أي أوميغا 3 فهي تقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب والتهابات المفاصل. كيحتوي اللفت على نسبة ألياف عالية، وهي تعزز وظائف الجهاز الهضمي، وكتنشط البكتيريا النافعة في الأمعاء. إذا فاللفت هو مصدر كبير من الكالسيوم والبوتاسيوم والمعادن الضرورية لنمو عظام صحية، وكيساعد على منع أمراض العظام مثل هشاشة العظام. عندي لكم واحد الوصفة أخرى غادي نقولها لكم، هو أنه اللي الوليدات ديالو أو عنده ألم في الأذن، تاخد اللفت، حبة لفت، وتحطها فوق الغاز، فوق البوتاغاز، وتخليها تشوى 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 حتى تطرى، يعني أو في مقلاة بدون زيت، وتخليها تشوي حتى تطرى، يعني حتى تصبح طرية، ونخليها لما تبرد يعني تصبح دافئة، ونعمل قطرة في الأذن، يعني نعمل قطرة في الأذن ونقفل عليها بشوية قطن 4 5 مرات في اليوم. كل ما نحب نعمل القطرة ندفي شوية المحلول. فأتمنى تجربوا الوصفتين، الوصفة بتاعت السعال والوصفة بتاعت ألم الأذن، وتدعوا لي بحسن الخاتمة، وتدعو والدي بالرحمة. وتعالوا كلنا ندعو لأموات المسلمين بالرحمة والغفران، ولمرضى المسلمين بالشفاء يا رب. اللهم ارحم أمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين كافة أجمعين، وشافي أمراض المسلمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، وشافي والدتي وحماتي وأطل عمرهما يا رب. وشكرا لكم على المتابعة، وربنا يبارك فيكم ويسعدكم، وما ننساش نصلي على النبي. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام.